هنا. هنا حبيبة قلبي، بنتي نور عيني. مش هقول انا بحبك قد ايه، لان كده هبقى يعني حاسه كده الكل بيغير، الكل هيغير كده من هنا. فطبعا هم عارفين الكل ان انا بحبهم والله بجد، يعني بحب الكل. بس البت هنا دي مش عارفه، مش هقول حاجه خلاص. كل سنه وانت طيبه يا حبيبه قلبي، كل سنه وانت بخير وسعيده ومتهنيه ومبسوطة، وربنا يخلي لك ولادك وتفرحي بيهم يا رب، ويهدي لك جوزك ويصلح حاله يا رب يا بنتي، ويفتح باب رزقه. بتمنى لك كل الخير وكل السعادة وكل الهنا اللي في الدنيا كلها يا حبيبة قلبي. أنا بحبك وبحب تلقائيتك وبحب طبيعتك وبحبك كلك كده على بعضك. بولادك بفريد بكل اللي حواليكي، أنا فعلا بحبك بكل حاجة فيك. انتي برضو يعني على طبيعتك، وانا بحب فيك النقطة دي. مش بتجملي حاجة، انا هو انا بشكل ده هو، تقبلوني تقبلوني، تتقبلونيش انتوا حرين يعني. فدي حاجة جميلة وحاجة نادرة والله بجد، يعني في ناس كتير احنا نعرفها وانتي تعرفيها كده بتزوق نفسها بالفاضي. بس فعلا انتي على طبيعتك وزي حالاتنا كده، قاعدين على الارض كده مع بعضنا كده حوالين بعضنا. ده شيء جميل جدا، ودي حاجة جميلة جدا، وأنا بحبك جدا، وكل سنة وانت طيبة، وربنا يخلي لك ولادك وصاحب بيتك ويسعدكم ويهنيكم ويوسع رزقكم، ويخلي لك أمك وأبوك وإخواتك، ويا رب يفرح قلبك ويسعد حالك يا رب يا هنا. ما يحرمنيش منك أبدا يا حبيبتي، وتفضلي معانا كده وتفضلي منورة الدنيا حواليا وانتي وهنا. هنا انا فرحت جدا بصوت هنا، ربنا يخليكي يا حبيبتي، واشوفك عروسة يا رب كده، واسجل لك كده برضو يوم فرحك كده، واسجل لك بإذن الله بإذن الله يا حبيبتي. ربنا يخليكم وما يحرمنيش منك، ولا يحرم ولادك منك، ولا يحرمك من ولادك وجوزك يا رب يا حبيبتي، ويصلح حالنا وحالك يا رب، اللهم امين. حاجة بسيطة، كلمة بسيطة للذكرى، كل سنة وانت طيبة. وكل سنة وانتي معانا، وانتي في حضني، وانتي مع اخواتك كده ملفوفين حواليا. ربنا ما يحرمنا من بعض ولا ينقص حد مننا يا رب، وحيد حبيبك النبي، ولا تجرح حد فينا، ولا نشوف الا كل الخير وكل السعد وكل الفرح مع بعضنا يا رب. كل سنة وانتي طيبة يا حبيبة قلبي. اعمل ايه يوم في اللي وصلتيني ليه؟ بعد اللي عملتيه من حنانك من سماحتك، الجنة تحتك ده اللي ربنا قال عليه. بعد اللي عملتيه اعمل ايه يوم في اللي وصلتيني ليه؟ بعد اللي عملتيه من حنانك من سماحتك، الجنة تحت